السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم هنادي وتيكي بعد معي. هاي. اوكي، تعرفون احنا الرسامين نعاني من الارت بلوك 24 ساعة ويخرب علينا الجو دائما. اول حاجة خلونا نبدأ بتعريف الارت بلوك. تيكي، عادي تعرفين الارت بلوك لهم؟ ارت بلوك. يعني ما اقدر ارسم. يعني صح، بس خليني اوضحه لهم اكثر. الارت بلوك عبارة عن شعور نفاذ الافكار او الاحساس انه خلاص ما عاد في شيء ينرسم، او تحس انه مو قادر ترسم اللي تتخيله براسك. في يمكن بعض الناس يلخبطون الارت بلوك بشيء ثاني اسمه بيرن اوت. شطورة. البيرن اوت هو يوم تشتغل على الرسم لمدة طويلة جدا لدرجة تتعب نفسك وما تقدر ترسم حتى لو معك أفكار. لهم مسميات مختلفة لكن كلهم يسوون نفس الشيء. يخلونك ما ترسم. يا أوكي، والحين بعدد لكم الأسباب للآرت بلوك. أولا، الحالة النفسية. حالة الشخص النفسية تؤثر على الرسم أحيانا، مثل لو كان مهموم أو متوتر فيأثر هذا على قدرته بالرسم. فالحل هو بأخذ فترة راحة حتى تصلح النفسية، أو أخذ فترة راحة من الرسم نفسه لمدة قصيرة أو على حسب اللي يحتاجه الشخص. لكن مو شرط يكون دائما النفسية هي السبب، لأنه في ناس يعبرون عن مشاعرهم السلبية بالرسم. لكن بقيت قلت هالسبب عشان لو أحد ما عرف. ثانيا، قدرات الرسم. أحيانا نتخيل شيء براسنا وما نقدر نرسمه ونحس بشعور أننا مو قادرين نرسم أي شيء، وهذا الشيء يعود لسبب انه صدق يمكن انت ما تعرف ترسم هالشيء، يمكن ما تدربت عليه من قبل. والحل، شوف صور ريفرنس. الريفرنس يعني عبارة عن صور مرجعية للشيء اللي تبي ترسمه، وهذا الشيء ما يعتبر غش أو تسهيل. صدق أو لا تصدق، ما في رسام يوصل لمرحلة متطورة إلا أنه تدرب من ريفرنس كثيرة ومتنوعة. أقصد بالتدريب تشوف الشيء وتحاول تقلده، مو ترسم فوقه، هذا اسمه نسخ. ثالثا، الملل من الستايل أو الوضعية أو الطريقة إلخ. أحيانا من دون ما تدري تمل من طريقة رسمك لشيء معين. عشان كذا لو تحس نفسك كاره رسمك، جرب تستخدم فرشاة مختلفة، جرب تغير الحجم عن المعتاد، جرب ستايل مختلف عن ستايلك، ووضعية مختلفة عن وضعياتك المعتادة. مثلا لو كنت ترسم شخصية من الأمام، جرب رسمها من الجنب. لو كنت ترسم عيون مفتوحة، جرب أغلقها. لو ترسم مشاعر فرحة، جرب ترسم مشاعر حزينة. نوع. وصدقوني أول مرة ترسمون أي شيء راح يطلع خايس، وهذا مو شيء غلط. ما حد انولد رسام، وما حد يقدر يضبط الشيء من أول مرة، حتى من 10 مرات أو 50 مرة. وكل شخص له قدراته وسرعته فيها التعلم، فلا تحس نفسك أقل من شخص عشانه تعلم بوقت أسرع منك أو عشان عمره أصغر منك، لأنه هذه قدرات شخصية. ما تقدر تقارن نفسك بأحد ثاني أبدا، لأنها مقارنة غير عادلة بكل المقاييس. رابعا، التحطيم الذاتي. ايش رايك بالرسمة؟ حبيت الرسمة، أحسك ادري خايس او ما تحسنت فوقه كمان. كذا أحسن. لا تقولين هالكلام عن رسمتك. اوكي، شكرا. بليز ارحموا نفسكم. اشوف ناس تقول كلام على رسمها يجرح. ونعم، في فرق بين النقد الذاتي اللي يخليك تتطور وبين التحطيم اللي يخليك ما تبي ترسم من جديد. انا ادري انه هذا شيء شوي صعب ايقافه، لانه انا اللي يومكم اقول كذا عن رسمي احيانا، لكن صدقوني يوم انتم تتقبلون رسمكم وتصيرون فرحانين وراضين عنه، بيصير كل شيء سهل وممتع بدون تفكير. خلونا ناخذ دليل على انك نعم انت تطورت. ابيكم تفكرون باكثر شيء تعرفون ترسمونه بشكل ممتاز. عين، فم، خشم، يد، شعر، اي شيء بالحياه. اهم شيء انكم ترسمونه بكل سهوله. الحين خلونا نرجع للماضي شويه. هل من اول مره مسكتوا القلم كنتوا تعرفون ترسمونه بهالدقه؟ طبعا لا. مثال بالنسبه لي اليدات، كنت ارسمها 3 أصابع بشكل غريب ومربعي، لكن الحين بعد تدريب كثير وتحسن صارت يداتي كذا. ما هي مثالية لكنها أحسن بكثير من زمان، وهذا أهم شيء، إنه تحسنت. أبيكم تحطون الفكرة هذه براسكم. كل رسمة خايسة هي دليل إنه أنت جالس تحاول تتطور، وإنك راح تتقنه بالمستقبل مهما كان يبدو مستحيل. صدقوني أنا ما كنت أعرف أرسم أي شيء، كنت مثل أي شخص عادي، ولكن مع الاستمرار والتدريب والإصرار تحسن رسمي بكثير أشياء، ولسه قدام كثير. ولكن هذا ما يعني تجهد نفسك فوق طاقتك وتحاول ترسم هذيك الرسمات الواقعية اللي حتى تجاعيد والنقط يرسمونها والعرق ستوب شوي شوي. أبدي شوي شوي، وعلى حسب السائل اللي بتوصل له أبدأ التدريب. لو كان هذا السائل هدفك go for it, you can do it, but شوي شوي. وبالأخير حابة أقول لكم الرسم صعب، وأنا مو جالسة أحاول أصعبه، لكن صدق الرسم شيء مو أي شخص يقدر يسويه ويكمل فيه باقي حياته، وبالعكس هذا شيء تفتخر فيه كرسام، يخليك مميز عن اللي حوالينك، لأنك جالسة تتقن مهارة صعبة ومحتاجة وقت طويل من سنين وتدريب يومي وأساسيات وساعات سهر. عشان كذا حاول تستمتع وانت ترسم، لأنه لو أخذت الرسم كأنه وظيفة ما راح تحب تمسك القلم، راح يجيك رعب حتى من الصفحة الفاضية. have fun when you're doing it. اوه ماي جاد، كتبت كلام كثير أكثر مما توقعت، لكن أتمنى أن ساعدكم وصلكم من الحل بإذن الله. لو عندكم أي أسئلة ونقاشات تفضلوا بالكومنتات، أحب أقرأ تعليقاتكم وراح أشوفها كلها وأرد عليها بإذن الله. I love all of you.
كيوت، مع السلامة. وبترككم مع شوية كلجات خلف كواليس. ما في رسام يوصل لمرحلة ها؟ وصدقني أول ما تيكو يس. تعالي يلا بسجل المقطع. طيب شوية بس. شو تسوين؟ قاعدة أرسم. أشوف. الله حلوة. شكرا. طب اسمه ايه؟ أبيك بعد تسمين غيوم. اوكي انا عارفة انك تسمين غيوم مرة حلوة. أوكي. غيوم. أحب غيوم. What do we say?